بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا بقيت كنتردد باش نشوف واش غادي ندير هذا الفيديو ولا لا، ولكن في الأخير يعني بقى فيا الحال على هذا الشيء اللي كيوقع هنا في بلجيكا، عندنا في بلجيكا وخصوصا في هولندا كذلك، ولكن بلجيكا أكثر. واحد الفتنة قايمة، واحد الفتنة اللي ما يعني الوجود ديالي، أنا جيت صغير هنايا، عندي 50 سنة في هاد الديار هادي، وكنشوفوا هاد الفتن كتوقع سنويا، ولكن هاد السنة هادي يعني واحد الفتنة كبيرة فيما يخص يعني البيان ديال بداية رمضان، الرؤية ديال هلال بداية رمضان، كتوقع دائما كل عام بداية وفي نهاية رمضان، خصوصا هاد السنة هادي اللي هو المجلس العلمي المحلي اللي فيه علماء من جميع الدول، من المغاربة، أتراك، وكيترأسوا مجلس رئيس مغربي، يعني خرجوا ببيان اليوم، بيان يعني بالإجماع بأن بداية يوم رمضان هو يوم الخميس، يعني يستحيل رؤية الهلال. لكن هذا البيان توزع على المساجد، ولكن بعض المساجد، ما قلتش كل شيء، كاين البعض، بعض المساجد اللهم اغفر لنا ولهم، يعني خداو القرار الشخصي، كيقول لك حنا غادي نتبعوا السعودية لأن هي أول دولة شافت الهلال. يعني أنا كنشوف واش هاد الناس علماء، واش عندهم شي علم، واش عندهم شي حاجة، ولا منين جاهم هاد التكهنات وهاد الشيء هذا باش هما يقرروا في المكان ديال العلماء وفي المكان ديال المجلس العلمي ويديروا بيانات ديالهم شخصية أو لا باخر. فين ما كان شي إمام حرقناه لهاد البلاد هذا، جا في البحر وحرق لهاد البلاد هنايا، يعني ما عنده مؤلفات، ما عنده علم، ما كينتمي لشي مجلس علمي، ولا قرا في شي جامعات يعني إسلامية عالمية ولا شي حاجة، يعني ولا مخرج مشي معاهد والو، كيجي هنا وكيرجع مفتي، كيرجع يفتي ويبدا يقول لهم للناس لا يجوز، خصنا نتبعوا حنا السعودية. واش السعودية عباد الله اللي بعيدة، حنا ماشي ضد السعودية أو لا شي حاجة، ولا ما بقاوش ندخلوا هذا الشيء يعني في المسائل السياسية، وإنما هذه لا علاقة بالسياسة، هذه المسائل الدينية. السعودية إلا كانت أعلنت هي بأن عندها الأربع، شغلهم هذاك. إن إذا جيت تشوف يعني الدولة الوحيدة على الصعيد العالمي، الصعيد الإسلامي، يعني اللي ما كتخطاش في الرؤية وهو المغرب، وهذا بشهادة الجميع. المغرب ما عمرو خطا في الرؤية ديالو ديال بداية رمضان ونهاية رمضان، ولكن السعودية خطات مرارا وتكرارا، وهذا معروف وكيعرفوا أي واحد. وحنا ما كان لهمش يعني هذاك الشيء شغلهم، ولكن حنا اللي كنعيشوا في هذا الديار هذا، الفتنة اللي كنعيشوها دابا، كنعيشوا الفتنة مع الابناء ديالنا، مع الاولاد ديالنا. يعني كتلقى الاولاد ديالنا مزوجين بالديور ديالهم، ساكن كل واحد فين ساكن، كيتصلوا بالهواتف ويشوفوا، كيقول لك فوقاش غادي نبداو، واش اليوم، واش غدا، واش بعد غدا، يعني كيبقاو حيرانين، يعني اشنو غادي نتبعوا. ونفس الشيء اللي كيوقع حتى في الحصات ديال الامساك وديال الاخر، يعني ديال الافطار، كتلقى عشرات ديال الحصات اللي مطبوعين وكيتفرقوا في المقاهي وفي الحوانت وداك الشيء. وهي عندنا مجلس علمي كيخرج بيان ديال البداية، وكيخرج بطباعه ديال كيطبع واحد يعني المطبوعات ديال الحصة ديال الامساكيه ديال رمضان، ديال الامساك وبداية والافطار. يعني هذه هي اللي خص يعتمد عليها الانسان، لان فيها علماء هما اللي، وكتلقى يعني عده حصات، كل وحده فيها وقت بوحده، وحده يعني فيها 6 و4، وحده فيها 6 و5، وحده فيها يعني كل وحده 6 قل 4، يعني شيء غريب، كأن يعني كأنها يعني واحد الفتنة، يعني بحال اللي مقصودة ضد هذا يعني المجلس العلمي المحلي. يعني لا ما بقيناش كنفهموا. وانا يعني بصفتي كنت رئيس مسجد، او لا كنت كذلك نائب رئيس اتحاد المساجد والجمعيات الإسلامية بعمالة أنتويربن، شفنا عدة اختلافات في هذه المسائل، ولكن كنوصلوا لواحد الوحدة شاملة. ولكن هذه المرة هذه كاين واحد التقسيم وواحد الفتنة، وكما يقول المثل يعني الفتنة نائمة ونعل الله من أيقظها. ولهذا يعني هاد الناس اللي كان كي يعني كيديروا لنا الفتن، يعني نوكلوا فيهم الله سبحانه وتعالى، لان داروا لنا الفتن بين الابناء ديالنا والاولاد ديالنا اللي رجعوا دابا ولادنا كل واحد ما كيقول لك شنو غادي ندير، اشنو غادي نفعل، وشنو غادي، واش الاربع واش الخميس. وكاينين دابا يعني بعض المساجد قايمة فيهم حاليا فتن كبيرة، فتن كبيرة داخل المسجد. كاين يعني الناس، واحد الطائفة كتقول نتبع السعودي، واحد الطائفة كتقول نتبع المجلس العلمي المحلي. يعني اذا كنا نجينا نشوفوا اي دولة اللي قريبه لنا يعني في الاخر في الخريطة ديال العالم، كنلقاو هنا 2 سوايع في الطائره، 2 سوايع و45 دقيقة للمغرب، وكنلقاو 6 السوايع للسعوديه. يعني كيفاش هاد الناس هادو حتى من l'observatoire ديال بروكسل، ديال l'observatoire ديال الفلك، ديال علماء الفلك هنايا، كيقول لك يستحيل باش يكون يعني عندكم الاخر هذا، يعني بالحساب الفلكي والعلمي. يعني وهذا العلماء اللي عندنا هنايا ما شاء الله عليهم، قاموا بالدور ديالهم كما كل سنه، ولكن كاينين اللي كينوضوا الفتن، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى ياخذ فيهم الحق. هذا الشيء اللي غادي نقول، وانا اضطريت نقول هذا الفيديو هذا. اللي عجبو الحال هذاك هو، اللي ما عجبوش الحال يضرب راسه مع الحيط.